النور الغزالات ديالي، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله هانتوما معايا في هذه الخريجه هذه. هذا الصباح هذا عندي رونديفو 8:30 دابا، وراجلي دائما معايا زعما فين ما مشيت كيمشي معايا باش يساندني، واخا يكون خدام واخا يكون اللي كان. المهم كما كتشوفوا صبحت الشتا، اصلا الشتا راه دابا ما كتحبش عندنا، ومن الصباح راه خباطه. شوفوا الجو كي داير. المهم اي حاجه غادي نبارطاجيها معكم اليوم ان شاء الله. يعني معوله نديروا لي كورس، معوله نمشي لاكسيون. بقاو معنا. بارد اليوم. المهم غادي نبارطاجي معكم لا جورني ديالي كيفاش غادي دوز. دابا غادي نحط واحد الكولي كما كتشوفوا، واحد بتي برودوي اللي بعتو في فينتيد. ما غاديش نعاود نشكر لكم هاد لابليكاسيون. دونك لو بوين غولي كاين غير هنايا. في هاد لو تيكي ضروري كنحتفظ به حتى توصل لاشتوز بالكولي ديالها. دابا اون فا روتيري. غادي نمشيو لواحد لا بتيت بولونجري كاينه هنا فيها الكوان ديال القهوه، نمشيو ناخذوا قهوه نفطروا. مي لي رونديفو في الصباح هكا ما كنبغي لا نفطر لا حتى شي حاجه دائما كنقولها لكم. انا غنوريكم كيفاش دايرين الكنيسه. فوالا ça donne trop envie. Un chocolat ou des croissants? Je pense que je vais prendre des croissants. Et ça, j'adore ça. C'est à l'Oreo. Des donuts à l'Oreo. كيعجبوني بزاف. كاينه ميلكا. هادو ديال لوريو ما كنلقاهمش بزاف في السوبر مارشي. كيشهي. C'est bien, t'as la monnaie? Merci beaucoup, bonne journée, au revoir. Voilà, changer un peu. Oups. Faut changer un petit peu. فوالا انا خديت خيوات الحليب وامير خدا الشوكولا. خديت هاد لي دونوت اللي عمركم ما كليتوهم بالاوريو، كيحمقوني. سي تري غورمون ولكن لذاذين. وخدينا هنا دي بتي بان وشوكولا. الكليسه عندهم هنا زوينه هكا. روعه هاد لي دونوت ديال الاوريو البنات، ضروري خصكم تجربوهم. احسن دونوت عندي انا هما هادو. خصني نحاول نديرهم في الدار نشوف واش لا غوسيت غتجي هي هذيك. كيكون داخل فيهم الكريمه ديال الاوريو. واعرين خصكم ضروري تذوقوهم البنات. شتا غير مع هذا وكتجهد. المهم يلاه فطرنا دابا غادي نمشيو. راجلي عنده ان رونديفو، النهار غير ديال لي رونديفو. اي ابخي غادي نشوف شنو غادي نديرو. واش غنسبق لي كورس ولا نمشي لاكسيون بروميير ما عرفتش. المهم هانتوما معانا. غادي نمشي اليوم هو لوكير. ما غاديش ندير فيه دي غون كورس، غير شفت دي تروك في الكاتالوج. كاينه دي بروموسيون اللي فريمون زوينين بزاف. غادي نجيو معكم في ستوري ديال الانستغرام. ضروري تدخلوا عندي الانستغرام اللي كتكون شي هميزه غنبارطاجيها معكم اون ديريكت. دوكو غادي نمشي ناخذ هاد لي بروموسيون ومن بعد غادي نمشي ليدر.
دونك مزيان لي جيت هاد الوقيته ديال ميدي، جيسبر ما كاينش الناس بزاف باش ما نتعطلش في لاكيس. كتبان لي الدنيا خاويه، سي يعني مزيان. كاين واحد البروموسيون في لا ليسيف 16 اورو 43، في عاود 27 اورو 87، داير موان 24 موان 40%. فيه 4 ديال لي بيدون 34 لافاج، يعني لو توتال 172 لافاج، يعني سا بوغا انتريسي كيلكان. وكاين هذا فورما فاميليال 35 اورو 95، فيه 160 لافاج. البامبرس لو بروموسيونيل 29 اورو 95، ولا خديتو الثاني كيتقام عليكم ب ناقص 80%، يعني 5 اورو و99 الباك فاميليال. زوينه في هذا ديال الطواليت 3 بجوج اورو 99، يعني 1 اورو الواحد تقريبا. هاد الفيبغيز لان كيعجبني بزاف، دايرين جوج بجوج اورو 39 تعاود 4 اورو 78، يعني داير له موان 50%. كاينه بزاف ديال لي بارفان هكا ديال الورد ديال النعناع. لا سوبلين دايرين بزاف ديال لي بارفان، واحد اشتي واحد اوفير بجوج كيتقاموا ب 5 اورو و45، وهذا فيه 76 لافاج ماكسي باك. شوفوا هنايا البنات، هاد البطاطا كحله كتكون شي مرات دايره 1 اورو 99. بوم دو تير فيتولوت سبحان الله. عند لو كلير هاد اللي كتفابوريزيو على المول ديال الحلوى باش ما يلصقش، دايرينو موان 30%. انا اول مره نشوفو عندهم 1 اورو 99 كيتقام داير بحال هكا. بالنسبه للتقديه ديال لو كلير فيكو غادي نتعطل باقي غادي نمشي لليدل، وغادي نمشي ناخذ واحد الكولي من شوسيه، ومن بعد عاد غنمشي لاكسيون. خلينا هي الاخرى، وباقي غنمشيو نتغداو. فغادي نبارطاجي معكم ديال لي زاشا ديال ليدل هكا، باش لا ما بارطاجيش ديال ليدل، غادي نبارطاجي معكم لي كورس ديال لو كلير هكا، باش ليدل الا ما بارطاجيتهمش ما يبقاش فيكم الحال. المهم على حساب الوقت وصافي. هنا لي بات توريني واخا ما كيعجبوني، انا ديما كنقول لكم كيعجبوني الطنزاني. هنا دايرين دو اشتي اون غراتويت 76 سنتيم، 76 سنتيم الوحده، والثالثه غراتويت. كتاخذوا يا اما كيف يا اما كل وحده بشكل. خديت لي كوكيات، هاد لي طورسادي ولي ماكارون، فوالا. وهنايا خديت هاد لي بيدور، هاد الميني كانابي ناتور هكا كديروا فيهم فروماج ولا شي حاجه هكا مالحه. هنا خديت البوارو، انا هاد الايامات اللي عطيني على البوارو غندير بهم واحد لاصوب بالكروفيت غادي نبارطاجيها معكم. وهنا خديت لي بيدور، هاد لي طرونش ديال البان كومبلي. كانت ريدكسيون زوينه في هاد لي برينغلز 1 اورو 56 شي حاجه بحال هكا، عاد راه الفورما سبيسيال. خديت هادو ديال لونيون كريم اونيون. وهذه كانت ميم با 2 اورو ديال الشوكولا لي تروف. خديت هذه الشوكولا كانوا دايرينو اون بروموسيون 1 اورو 99، ميم با 2 اورو، سافو الكو. فيها 400 غرام. وهنايا كاينه واحد لو كوان اونتي غاسبي اللي تيكونوا فيه الحوايج اللي قربوا يغسلوا. كانوا دايرين هاد الفرomاج راكليت البنات، سافو فريمون لو كو سون كروت. هاد ريشمون سي اون مارك 28 طرونش. قلعوا بشحال البنات، ها هو الثمن اللور 4 اورو. معرفتش واش يبان لكم، ها هو 4 اورو فرونشمون سافو الكو. كنا باغا نديرو اون راكليت فورما فاميليال، كانوا بزاف ماشي غير وحده. وكاينه واحد لو كوان كيكون في الجهه ديال سورجولي، ما عرفتش واش كاع لي لو كلير دايرين هكا، كيكون فيه اونتي غاشي، الحاجه اللي قربت تغسل ليهم اولا ابيمي من شي بلاصه كيبيعوها بثمن مناسب. وهنايا خديت كانت اون ريدكسيون في هاد لي مونطال 1 اورو 89. هاد البولان هذا كيعجب راجلي كيشرب بزاف شوكولا شو. وهذا عندي في الريدكسيون ديال شوبيوم. تسجلوا في شوبيوم البنات، راه كاينه فيه ريدكسيون زوينه، ولا دخلتو معكم الناس غتاخذوه غراتويتمون. دونك ديك النهار خديت واحد، ودابا رجعت عاود خديت واحد. ابخي الشوكولا دايرينو ب 1 اورو 29، والدوزيام بشي 40 سنتيم. هذا لينت. هنا خديت لي فريت هكا، لي فريت البطاطا خاصه بالفريت. وهنايا هذا
ديوب عندي فيه ريدكسيون في لابليكاسيون ديال لو كلير، غادي تقام عليا غير بشي 1 اورو. وهنايا في داك لو كوا اونتي غاسبي دايرينو هو النيت بو سيريال، لا دات ديالو باقا الصراحه بعيده، مي حطوه داير 50 سنتيم. ها هو غادي يبان لكم هكا في الفطور ولا هذا كيجي زوين. هنايا خديت مطيشه، خديت لي كروفيت ديكورتيكي باش ندير لا سوب ديالي. وخديت هنا كاينه اون ريدكسيون زوينه 2 اورو هادو بجوج. هاد فيبريز راه غير الوحده كدير 3 اورو 50 ميم بلوس بارفوا. دونك خديت هذا فلور دو كوطون، شي حاجه دو كوطون. وخديت هاد اجاكس جوج بجوج اورو و9. هذا راه الريحه فيه زوينه البنات، هكا باش تغسلوا الارض، هو اللي كناخذ تقريبا دائما. هاد الموس هذا خديته غراتويتمون، جو بونس كيدير شي 14 اورو اولا شي حاجه بحال هكا. بلي فينيت خلصتو غير ب 1 اورو، ماشي غراتويتمون، خلصتو ب 1 اورو. والصراحه هاد المواسه البنات والسيزو اللي ديجا وريتكم واعر واعر طوب طوب، كيقطع من داكشي. واحد المره كنت غنطير سبعيه البنات ماضيين بزاف. دونك هاد لاكام هادي دايرينها بلي فينيت. فوالا دابا غادي نمشيو لليدل، بقاو معايا. دابا ليدل يا ليدل، j'adore Lidl. Oui, j'en ai pas. Faut que je laisse pour Action. ما بقاتليش الباطريه البنات، جيسبر تبقى لي شي حاجه باش نصور في Action. الا ما صورتش عرفوني راه طفى ليا. Lidl دايرين هاد لويل دو كوكو بيو ب 4 اورو و19 au lieu de 5 اورو 99. Les machines à coudre, ما عرفتش لو بري، ما كاينش هنايا، باقي ما حطوه، المهم راه تلقاو في الكاتالوج. هنا 159 اورو هادي. هاد لي بواط دو رونجمون دايرين 6 اورو 99، زوينين هكا، ندير فيهم لي بتي تروك. هاد لا لوب ليد دايره 5 اورو 99. هنا هاد الكوفري هذا فيه داكشي ديال الخياطه داير 4 اورو 99. اليوم التيم ديال الخياطه 7 بور ريبرودكسيون دو باترون. وكاين هادو حتى هما نفس الثمن 4 اورو 99. كاين هذا اللي فيه المقص وكاع لي زوتي. بطاطا تارتيني ديال ليدل واعره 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 بزاف، خصوصا ديال النوازيت. كاينه هذه ديال نوا د كوكو، هذه ديال الموكا، هذه ما عجبتنيش بزاف، واحد المره خديتهم كاملين. هذه ديال الطوفي باينه غادي تكون زوينه، لكن هذه دايره بحال نسيت انا سميتو، واحد الشوكولا راه ابيض كتشعقله. كنقلب على النوازيت، يا با النوازيت 1 اورو 29 دايرين لي. ديال النوازيت واعر، المذاق ديالها فيهم 200 غرام. البنوارات هادو ميكرو فيبر ردوهم ب 7 اورو و89 في عاود 10 اورو 9 اورو 89. كاينه بحق غير في هاد اللون فاش بانوا ليا رطيط باين. وهادو دايرين لهم 6 اورو 99 في عاود 8 اورو 99. البوصه داير لهم 1 اورو. المكياج اللي كاين هنا كله ب 1 اورو، ما بقاوش يعني راهم طاروا بهم دي كريون هكا. هاد البلاصه كيديروا فيها كاع داكشي اللي كيديروه اون ريدكسيون كيحطوه هنايا، بحال هاد لي شوسور هادو زوينين ديال الوليدات الصغار. شحال دايرين ليهم؟ هانتوما دايرين ليهم 9 اورو و9، داير لهم موان 30%. زوين صراحه، يعني الكاليتي ديالهم زوينه، مخدومين مزيان بحال هكا. جوج اورو 99 ديال البارفان دايرين له 13 اورو 99 فعاود 19 اورو 99. جيت عند الجزار التركي خصني اللحم ونشوفوا شنو كاين. واخداش الاذن، بغيت غير نوري لواحد البنت كتسولني دائما على لا سمول. بالنسبه للسميده انا كنستعمل الرقيقه هذه الموين. الرقيقه ما عرفتش واش كاينه ولا لا. ها هي هذه اللي درت بها الحرشه معاكم.
وكناخذ حتى هذه نورمالمون شي مرات كنخلطهم بجوج موين مع رقيقه. المهم لو غونار. دابا جيت الاكسيون شايله المقام العالي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الباليه. المهم ان شاء الله نلقى شي حاجه جديده، وداك البلاطو اللي بغيت نلقاه اون فيغا. لي جوي تو تيران ديال وليدات الصغار، هاد الطوموبيلات 9 اورو و95. جو بونس كيخدموا بالتيليكوموند هادو، جو بونس. لي لون بولير 9 اورو 95. هاد الكري زوين. بتيت كوافوز ديال البنيتات الصغار، كومود دو بوبي 5 اورو و88. لي سينفورين كيعجبوني انايا 6 اورو 95 غزاله. نورمالمون كيديروا الموسيقى. هاد 4 اورو 95. كاينه في الابيض وكاينه هاد الغوز زوين زوين. هاد الكولور هادي لي بوكي د فلور زوينين هادو في الغوز وفي الاحمر، وكاينه في الابيض 3 اورو 99. هاد الغوز عجبني. وهادو 6 اورو 95. هكا هادشي ديال ليفير. نحطو في شي بلاصه باش يبان لكم. هذا 3 اورو 69. هذا هو الشكل ديالو في هذا الموديل 2 اورو 59. هادو اون سيراميك لي بو 99 سنتيم. كاين هذا الشكل ديال الوريضه ان لابان. لي بو دو ديكوراسيون 1 اورو 49. الموديلات فيهم هاد المدوره ديروهم فيهم هكا لي بيجو، وهاد الكبيره. عاود كاين هاد الموديل ب 4 اورو 99. هادو جدادين، كاينه في الكري وهداك اللون بحال البرونز 8 اورو 95. زوينين الصراحه. هكا يجيو فوق الشوفاج. وهذا خلاص 5 اورو 95. 9 اورو 95. هادو 3 اورو 49. كاينه في الخضر وفي الدوغي. الدوغي زوينين. لايت بوكس اللي دايرين 4 اورو 95. بانو لومينو جو بونس كو سي سا، باسكو لا لايت بوكس هي الاخرى. حتى هذا لايت بوكس مكتوبه فيه 4 اورو 95. هادو كادو ديال نويل اولا داير 9 اورو 95. لا هادي لا لونتيرن. هذا 5 اورو 79. فيزور ديال اكسيون ابارامون داير سوكسي ب 11 اورو 49. وريتكم قبيله ديال ليدل داير 13 اورو. هي اللي داير 2 اورو 95. الموديل هذا 2 اورو 69 ديال الشمع. هذه فيها ريحه زوينه. وكاينه شفت وحده اخرى فينا هي هذه 3 اورو 99. وكاينه هادو ستيل اورينتال 2 اورو 49. كما تشوشه الفوق في الغوز اولا في الابيض. هادو ب 82 سنتيم. وهاد الشميعات من الصغير حتى الكبير ب 2 اورو 99. كاينه هاد لا لونتيرن 4 اورو 99 اللي دايره 7 اورو 95. لو سير هادشي ديال نويل من هادو 2 اورو 69. صغيورين هكا في الغوز بايتي في الابيض وفي الدوغي. بول هادي نيش 3 اورو 99. في لي زيتاجير ديال لي زيبيس كاينه هادي ب 3 اورو و99. فيها 6 ديال لي بو 7 ديال لي بياس بليطاجير ديالها ستيل اندستريال. هذه كنظن تجيني في الكوزينه واعره. اون بليس سافا افيك مون ستيل دو كويزين. دايرين بحال هكا من الداخل. و جو بونس وحده فيهم بيضه 3 اورو و99. كاينين هادو الجديد في لي سيتا سيرفير ديال لي صوص 2 اورو و82. عندهم هاد بريزونطوار لتحت ديال الخشب ومعاهم دي بتيت كويير زوينين الصراحه. هادو ديجا وريتهم لكم فيهم 13 بياسه 4 اورو 98. يد وفي الكحل.
هادو 1.59 هادو كانوا جابوهم هادي شحال كديروا فيهم هكا الزيتون اولا شي حاجه مالحه 1.59 الكحل. كاينين الصراحه من الكحل كيجوني شويه في شكل سلات بيتزا اون بورسولين 79 سنتيم. انا عندي هاد الكبار هذا، لا عندي اللي كبر من هذا. سلات 89 سنتيم في اللوينات. هادو بجوج اورو 89. ديروا فيه مثلا هكا شيز كيك اللي ما غاديش يجي عالي. فهادو كيحمقوا 1.48 ديال لي فريت في الكحل زوينين. هانتوما شوفوا راه كاين لهم ستوك. هاد لي بول هادو بجوج اورو 56. كاينه حتى في الابيض وكاينه هكا بحال صلادي جوج 82. كاينه هكا صغيورين 1.88 هادو بحال الحريره. وكاينه ميني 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 99 سنتيم. صراحه زوين هاد لاكام. وكاينه دي غوبلي 99 سنتيم في الكري الابيض وفي داك البلو سيال. وكاينه التبصيل ديالهم ماك 1.59. كاينه حتى في هاد اللوين هذا زوين بزاف. هذا واخا كبير. باني الانج ديال البومبو 9.88 هكا في الغوز 49 سنتيم. من عند اكسون خديتهم انا شي 3 سنين دابا ب 1.89. صدقوا لي زوينين. شاش الكاميرا مقربه بزاف صراحه زوينين. كاينه هاد الدوغي وكاينه هاد لارجونتي.